معالي الوزيرة وزيرة الثقافة والفنون الدكتورة مليكة بندودة، شرفتينا بحضورك الليلة في الافتتاح، كنت الحاضر الغائب، فالليلة ستتزين بحضورك وحضور كل الموجودين معنا ممثلين عن ولاية وهران، وايضا نجمتنا ونجومنا من الجزائر والوطن العربي، والمشاهدين على قنواتنا، قنوات التلفزيون الجزائرية التي نتشرف دائما في وقوفي على مسرح بلدنا. الاحتفال الليلة بالسينما والسينمائيين، أهلا وسهلا بكل الموجودين. والمعادلة السينمائية صعبة شوي. هناك سؤالين يطرحان دائما في المهرجانات السينمائية وفي الاحتفال بالسينما: عما يبحث عنه السينمائيون وعما يبحث عنه المشاهدون في صالات العرض. السينمائيون نعرف بأن المنتجين والمخرجين يبحثون عن الحبكة والقصة التي قد توصل إلى العمل الذي يحقق نجاحا كبيرا. المؤلفون يبحثون عن القصة، السرد، الرواية. إذا كان عندهم مشكلة يتجهون إلى ورشة الكتابة، الاقتباس، الرواية، وأحيانا قصص حقيقية. أما الممثلون والممثلات النجوم والنجمات يبحثون دائما عن الدور الذي يعلم، عن الدور الذي يأخذهم إلى حقبة جديدة في تاريخهم الفني ويمثلهم أحسن تمثيل. منهم من يبحث عن التميز في المهنة حبا فيها، منهم من يبحث دون مجاملة عن الشهرة، ومنهم من يبحث عن أي عمل، لأننا نعلم بأن المهنة هذه الأيام فيها شح كبير. هذا عن الشق الفني والسينمائيين. أما المشاهد الذي يذهب إلى صالات العرض يبحث عن القصة، السر، الرواية التي تمثله، القصة التي يجد فيها قصة أخته ووالدته وجاره وأستاذته ومثاله الثوري في بلده. هذه هي القصة التي ينجذب إليها المشاهد الذي يزور صالات العرض. هناك جملة ربما نسمعها كثيرا: هذا الفيلم غير لي حياتي. نسمعها كلنا، حتى النجوم. ربما هناك داخل عالم التمثيل من خلال مشاهدته لفيلم. مخرج قرر أن يخرج لأنه شاهد فيلما رائعا، فهذا هو الحلم الذي نبحث عنه. والحلم يكون من المشاهد إلى عالم آخر، ينقله إلى عالم السحر. حتى النجوم الآن أصبحوا يسلكون أفكارهم من الأعمال القديمة. قديش فرحنا لما شفنا آخر فيلم ليوناردو دي كابريو استوحاه مخرجه وهو من فيلم معركة الجزائر. أنا بدأت شيء، هذا كان شيء حلو، إنه السينما ليس لديها وطن ولا بلد وتجتاز وتجتاح المسافات. اليوم نحتفل بالسينما، نحتفل بالمبدعين. جميل جدا أن نجد كل هؤلاء المبدعون تحت سقف واحد. جميل أن نحتفل ونتعلم كيف نحتفل. أرجوكم يجب أن ندرج في مهرجاناتنا وفي الوسط الفني how to celebrate each other. نتعلم نحتفل بنجاح بعضنا، نتعلم نقف ونصفق بعض عندما يكون عمل زميلي ناجح وعندما يكون عمل جاري ناجح. هو على بالي عندها تعليمات على بالي لما قدمت عليهم. يعني سقوط سقوطي ونهوض أنهض معه. هذه هي السينما. عندما كنت صغيرا منذ 10 سنوات ذهبت إلى لندن وشفت أضواء في تلك المدينة الساحرة، وأول مشوار لي كان لقاعة السينما الإمباير، وكانوا حاطين سلوغان، شعار مكتوب عليه How to lose yourself in a movie. كيف تترك العالم نفسك وتنسى نفسك. هذه هي مسألة الأفلام. يجب أن ننسى من نحن وندخل في قصة وشخصية أخرى قد تلهمنا وقد تغير حياتنا. قد نختبئ وراء دموعنا عشان ما يشوفناش حد، قد نختبئ وراء موقف ربما خايفين نبوح به، لكن السينما لغة لا لحدود لها. والليلة سنحتفل بالأفكار المختلفة اللي كانت موجودة في الأفلام القصيرة، أفلام وثائقية، ليلة نحتفل بالامتياز، ولكن سنبدأها بالموسيقى.
Ladies and gentlemen, نحن في لاند اوف راية، في مهد أغنية الراية التي مهما استنسخت لا مكان لها إلا في الجزائر، مهما استنسخت لا مكان لها إلا في وهران. أما هو مهما استنسخ لا أوتوتيون ولا تكنولوجيا تقدر تستنسخ صوته أو تقترب قليلا من توم. The one and only أمير الراي الشاب نامي.